the morning at 2-3 o'clock in the morning. يعني بص الاقي العيان اللي انا بنام لكن انا بقوم الساعه 2-3 الصبح بسيفير بين في الابيجاستريك يقومني من النوم واقوم. ده كاركترستيك للدوادينال ألسر. يعني لو واحد قال لك انا بقوم الساعه 2-3 بالليل بألم شديد جدا في المعده وحرقان من غير ما تشوفيه، ده دوادينال ألسر. awakes the patient from sleep. لكن احنا قلنا السلايدنج هيرنيا it prevent the patient from sleep. ده الفرق. يقول لك انا لما اروح انام في السرير ما اعرفش انام، اما انام على ظهري كده اهوت الاقي نفسي مخنوق وتعبان وحرقان في صدري اجي قايم قاعد. لكن ده بينام لانه لسه متعشي، فالدايلوشن بتاعت المعده ايه؟ كويسه. اول ما يبدا الاكل ينزل من المعده يروح للانتستين على الساعه 2-3 بالليل يبقى اسيد بس اللي موجود، يصحي يعمل اروجن الالسر فيصحيه من النوم. البين ده كاركترستيك للبين اوف ذا دوادينال ألسر. الدوادينال ألسر بريودك. يعني ايه؟ يعني مش كل الوقت العيان بيشتكي من بين، لا. تبص تلاقي في مواسم معينه سام سيزون الاقي البين از انكريز وسام سيزون بيسموها ريلابسنج. وزي الكاركترستيك للألسر بريودك. يقول لك انا مثلا في مثلا في الخريف او الشتاء الالم يزيد عندي. في الصيف مفيش الم، ليه؟ لان في الخريف والشتاء بيذاكر، عنده اناتومي وعنده هيستولوجي وعنده هيستولوجي وعلى دماغه كلهم امتحانات عامل امتحانات نظري ففي تنشن، فالاسيد عنده عاليه فتلاقي البين. في الصيف عمال يدور في الشوارع ما مهموش حاجه خالص في البين. فعشان كده الكاركترستيك الاكثر انه بريودك. لقيت عندي يقول لك لا انا زي الفل دلوقتي، ده الدكتور مشخصني ألسر وانا دلوقتي باكل كل حاجه ودلوقتي ما عنديش اي حاجه خالص، الدكتور ده ما بيفهمش حاجه. لا هو اللي ما بيفهمش حاجه. لان دي فتره الريلاكس عنده، فتره الريلاكس بتاع الألسر. طيب هذا الألسر ده هو بيبرفريت وبيبنتريت. anterior pectic ulcer في الفيرست inch or the first part of the duodenum can penetrate posteriorly. لو penetrate posteriorly هيجي داخل في المين؟ في الجاستروديودينال ulcer. وذلك المين source of bleeding is the gastroduodenal ulcer. لأنه it passes behind the first inch of the first part of the duodenum. For posterior ulcer, it will penetrate into the gastroduodenal artery and cause severe hematemesis and melena. melena زي مثلا ايه؟ melena زي ايه طبعا؟ melena يعني ايه؟ أو في ناس الامريكان بالذات بيشيلوا الايه؟ يبقى ميلينا. يعني الانجليز بيحطوا الايه؟ ميلينا. ميلينا معناها بلاك طاري ستول. بلاك طاري ستول. زي انتوا عارفين زي ايه؟ زي الزفت. عارفين الزفت؟ اللي بيرصفوا بيه الشوارع. لما تلاقي العربيه لسه حاطه الزفت لسه تبص تلاقي الزفت عباره عن حبيبات وما بينها ماده لزجه سوداء او بالظبط البراز بيبقى بهذه الطريقه. بلاك ستار. بلاك ستار ستول means digested blood مش فريش بلاد. means البليدنج ده هو above الليفل ده هو الاليوسيكال فالف. لو البليدنج above الاليوسيكال فالف في الاستمع في الديودينم في الجيوشنم في الاسمبلين كولون في تراما بروكس في الانتستين ديت الاسمبلين كولون لا
سمر بليدنج بروكسيمال ليها الدم هو نازل يحصل له دايجيشن هينزل في البراز بلاك تارستول، وذلك بلاك تارستول انديكيت في انترنال بليدنج، والبليدنج ده هوت اباف الاليوسيكال فالف. لان ده الاليم زي ما هناخده، وده السيكم، ده بدايه اللارج انتستين، والمنطقه الاليوسيكال كل حاجه بروكسيمال لها لو فيها بليدنج تديني ميلينا، وذلك الدوازينا الاثر يدي ميلينا اكتر من الهيماتيمتر، لانه خارج الاسفنكتر بتاع الاستمك. السفنكتر بتاع الاستمك هيبقى له اسفنكتر، ايه اللي هيخلي الدم يدخل الاستمك عشان يحصل هيماتيمتر، فبص الاقيه ميلينا. دكتور هو بوستيري ولا انتيري؟ ايه؟ بوستيري ولا انتيري؟ لا لو بوستيرو ألسر، البوستيرو ألسر will penetrate into the gastroduodenal artery leading severe erosion ليه ويديني لميلينا. ميلينا معناها huge amount of blood في الانتستين، وdigested blood فبتنزل ميلينا. ممكن عندي يجيله شوك ساعتها لما البلاد بريشر يوطى وتلاقيه سويت من الشوك، لأن يبقى severe amount of bleeding مش مجرد هزار. ده بتاع الطيب. لو ألسر موجود في الانتيريور وول بتاع الديودينا، هذا الألسر والبرفرين زي السمك بالظبط. البرفريشن هينزل الأكل بتاعه الكونتنت بتاعه، هيلاقي مين؟ ترانسفيرس كود، يجي ماشي على الترانسفيرس كود ويروح للرايت إيليا فوس عند منطقة السيكم، وبعد كده يجي داخل في الجينر بروتينيال كافت ويعمل لي بروتينايز. ده الكونتنت بتاعت الانتستين بتاعت الاستمك بتاعت الدودين لما بيحصل برفوريشن في الانتيريور وول. لما يحصل برفوريشن الكونتنت اللي في الدودين هتيجي نازله من الفورم ده، فلما تنزل هتلاقي ترانسفيرس كول ما تعرفش تدخل جينر بروتينيال كافت، ما تعملش بروتينايز دلوقتي أو وبص الاقي الاكل والتاج along the transverse column with descending column till the right iliac fossa and then enter the general peritoneal cavity ويعمل لي بروتينايز. عشان كده البروتينايز بتاعت الدوادينال ألسر is delayed. يعني ممكن العيان يجي لك ببرفوريتد دوادينال ألسر ماشي على رجليه ونورمال ماشي زي الفل، لدرجه انك انت استغربت ان ده عنده برفوريتد دوادينال ألسر. ليه؟ لان الفتره ده هي تاخد لها يوم شويه عشان يتفك الاكل ده لغايه ما يدخل في الجينر بروتينيال كافيتي ويديني بروتينايز اللي هي مميته. فاهمين حاجه؟ عشان كده السيمتوم الديلي بتاعت البروتينايز في الدوادينال ألسر. ثانيا الاكل ده هو بيروح للرايت ايلياك فوس من اهو، هو بينزل من اهو التراك من اهو ويمشي لغايه ما يوصل للرايت ايلياك فوس سيكا وبعدين يجي داخل في الجينر بروتينيال. عشان كده البرفريتد دوادينال ألسر كان سيميوليت ابنسايتس. التهاب في الزايده الدوديه، التهاب في الزايده الدوديه بيبقى دين في الرايت ايلياك فوسا زي ما هنعمل، وده عشان الاكل بيتحوش ويروح للرايت ايلياك فوسا فممكن يديني دين في الرايت ايلياك فوسا. سو بيبتيك ألسر برفوريتد دوادينال ألسر كان ميميك يعني ايه؟ مشابه. الايه؟ البرفوريتد الابنسايتس. الابنسايتس